مساء الخير حبايبنا من مجموعة مكاتب الكوخ للأراجيل، أخوكم محمد العبادي. ريتشمان الأصلي، شنو هذا؟ افتح حبيبي علاء. جهاز تعمير شحن ضوئي ريتشمان، ماركتنا العالمية الأصلي. انتبه لي على طريقة العمل. مرجيلة ما معمرة بعدها، بمجرد ما نخلي قطعة تسرع بيه وإنارة. واحد، إنارات هاي مالته، تمام. عمرنا الأرجيلة. السرعة الثانية، السرعة الأهدى. خلاص عمر ليها من جديد حبيبي علاء. خلي ساعة الشباب شوفوها. تدللون علينا. أخوكم محمد العبادي من مجموعة مكاتب الكوخ للأراجيل.